واخيرا يا جماعة عجينه قريدس من دون قريدس. شو يعني؟ بنجيب راس القريدس والقشر بس، راس القريدس والقشر، احسن عجينه بالعالم. جهزوا لي حالكم. بنبلش بنحط القريدس، القشر والروس بس، القشر والروس بتجيبوهم من عند المسمك ببلاش، انا جبتهم ببلاش. بتحطوا فيها زبدة، في ناس بتحب السمنة، الزبدة احسن، الزبدة بخليها تكمش اكتر. ملح قد ما فيكم كتروا ملح، لانه يصير القريدس مع الملح بطعم البحر، بصير نفس الشيء. شوية سكر يا جماعة، السكر كمان مهم. مي سخنة او فاترة. جهزوا لي حالكم، بتجيبوهم على الخلاط وبتخلطوا لي اياهم تقريبا شي دقيقتين او 3. بتخلطوهم منيح دقيقتين 3 ليصيروا صفار، مثل ما شفتوا صاروا تقريبا على بني على الصفار. بتدلقوهم على الطحينات، وهاي العجينة بتعجنوها منيح بايدكم يا جماعة، وبتشوفوا من العجينة بتدعوا لي، بضلكم تدعكوا تدعكوا منيح مثل ما شايفين كيف صارت. احلى عجينة واحلى طعم لكل انواع السمك، لكل انواع السمك، سرغوس، قريدس، حتى العريان، منوري، كل شيء يا جماعة. شوفوا ملا منظر. بتقطعوا لي اياها وبتحطوها بالثلاجة قد ما بدكم تستعملوا فيها. مثل ما شايفين هلا عم نقطعها وبنحطها بالثلاجة. okay، هاي العجينة ببلاش يا جماعة، واللي بحب يحط شوية زيت بعدين يحط، انا ما بحب الزيت. شوفوا ملا صارت كيف صارت محليها يا جماعة. هيدي ما بتقطع وبتحطوها بالفريزر.